هذا فلاح من الفلاحين تاع ولاية المسيلة، بث مباشر لنهاية الوحدة تاع نهار في سيدنا رمضان يوم 26 رمضان 17 افريل. اللي راه يقول البصله قاليه يجي على الوحدة تاع النهار ينقي منها العشب، يجي على الوحدة راه راقد تحت البراد ويقابل في التشيشه والبشيشه. اللي راه يقول البصله قاليه وثوم قالي يجي يخدم على الوحدة تاع النهار، يجي يخدم كان هو راجل، يجي في النهار يخدم على الوحدة تاع النهار. هاني من 6 تاع الصباح نخدمها ونعطيها له بلا دراهم. يا والله اقول له بتريد ذوقه، والله اقول لهم غير العيات ب 60,000 للكيلو. قول له انت عيا يدخلوها لك في السيروم، في السيروم قول له يدخلها لك الطبيب معدم. يا البصله مسيكينه اذا تليت ذوقها قول له اروح على النهار الوحدة تاع النهار. قال له عطاك عمك تبون 1600 وراك راقد. قول له اروح، قول له تفضل.